عسلامة عسلامة، وش نحواكم؟ رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. فكرة الفيديو اليوم ياسر مزيانة وروعة وباش تعجب اي واحد يتفرج على الفيديو هذا. اليوم باش نخدمو بعضنا روبة كيما قاعدين تراو فيها متاع بنوتة صغيرونة، اما فكرة الفيديو اللي هي ال jupe متاعنا باش نردوه روب كيما قاعدين تراو في التصويرة بالضبط. اللي على اليمين يكون ال jupe واللي على اليسار هي الروبة اللي باش نخدموها. وهذا هو ال jupe اللي حبيت نوريهولكم اللي باش نخدمو بيه روبتنا. donc ال jupe باش يكون على الشكل هذايا، القماش 3D، تول فيه نفس الرسمة اللي على القماش. donc حبيت نزيد نوريهولكم. قماش الفوقاني tulle transparent، اك النوعية اك الظهر، والقماش اللوطاني قماش عادي اما فيهم نفس الطبعة. وعجبني برشا القماش على خاطره قماش 3D وحاجة مضخمة على الاخر، وعجبتني الحقيقة وما حبيتش اني نخسر الجوبة متاعي. هذاك علاش اخترت اني باش نخدمو روبة البنوتي، وانتوما باش تتابعوا معايا كيفاش باش نخدموه. واول حاجة كيما قاعدين تراو في les vidéos كيفاش قاعدة نطبق في ال jupe متاعي. jupe نطبقو على اثنين كيما قاعدين تراو بالضبط، وباش نحطو بالطريقة هذه ولا أسهل من هكا. donc هذه أسهل طريقة ممكن إنكم تخدموها وأسهل خدمة كيما قاعدين تراو. حبيت نزيد نصور لكم ال jupe متاعنا كيف إنه. donc قماشو ياسر مزيان ونادر برشا إنكم تلقاو قماش كي هكا. وإذا كان عندكم jupe تنجموا تخدموا معناتها ب jupe normal. donc خديت روبة صغيرونة باش نخدم عليها. اذا كان ما عندكمش روبة صغرونة تنجموا تستعملوا القياسات هذه اللي قاعدين تراو فيها. donc القياسات مقسومين مريقلين juste باش تخدموا الخدمة نتاعكم. donc توا الروبة هذه باش نحطها على ال jupe وباش نتبع على الفصالة اكاهو، ولا اسهل من الخدمة هذه. donc سهلة على الاخر، juste باش نتبعوا copier coller. وكما شفتوا حطيت الروبة متاعي من شيرة المثنية، شيرة التطبيقة، على خاطر باش تكون خدمتي من الجهة هيكي. حبيت نزيد نكبر لكم ونوضح لكم أكثر كيفاش يكون المنظر متاع الثانيات يكونوا فوق بعضهم الروبة وال jupe. donc كيما قاعدين تراو بالضبط. إذا كان عندكم بنوتة وتحبوا تخدموا لها روبة متاع صيف مزيانة تنجموا تخدموا الطريقة هذه ياسر مزيانة. ولا إذا كان عندكم jupe باش تلوحوه وتحبوا تتعلموا حاجة جديدة وفصالة جديدة، هذه زادة طريقة ننصحكم بها. donc حطيت الروب متاعي كما قاعدين تراو، ومانيش باش نعمل حتى شيء، باش ناخذ المقص متاعي وباش نبدا نقص على الحواشي متاع الروبة، لا أكثر ولا أقل، يعني juste باش نتبع على الروبة كيفاش مخدومة ونبدا نقص كما قاعدين تراو في الفيديو بالضبط. ولهنا بعد ما كملت قصيت حبيت نوريكم الخدمة كيف اني حبيت نوريكم الفصالة. هذه هي فصالة الروبة. donc كما قاعدين تراو ما زدت حتى شيء وما نقصت حتى شيء، هذيك هي الخدمة متاعي. توا شنو باش نعملو؟ باش نمشي نحل الروب متاعي ونحط القماش فوق بعضه، بالطبيعة باش نحطوه من جهة الظهر، ما نحطوش من جهة الزينة متاع القماش. donc زينة القماش نخليوها من داخل، خاطر ديما الخياطة تجينا من داخل. وباش نخيطو الكتافات وباش نخيطو كان الجناب نتاع الروبة، اليدين ما نخيطوهمش. donc كان ال partie هذيك ال partie هيك تقعد محلولة. وتوا بديت نخيط، قعدت على الماكينة نتاعي وبديت الخدمة نتاعي. بديت اول حاجة بديت نخدم بها هي الكتافات. كما قاعدين تراو خدمة صعيبة شوية على خاطر يعني 4 طروف نتاع قماش. donc قماش التول وقماش ال normal، يعني كل طرف زوز طروف. donc كملت الكتافات، شديت كتافاتي بالباهي وعملت لهم ال point d'arrêt. وبعد ما كملت الكتافات باش نمشي نعمل الكوتيات متاعي، ولا اسهل من الكيك، يعني خدمة سهلة على الاخر على الاخر على الاخر. ولنا بعد ما كملت الخدمة وكملت خيطت، حبيت نوريكم كيف اني الخدمة بتاعنا وكيف اني متقونة وكل شيء مريقل. وهنا حبيت نزيد نوضح لكم بالباهي كيف انه المنظر نتاع الروبة نتاعي نجم تخليوها هكا. donc بالطبيعة بعد ما تعطفوا اليدين والرقبة زادة مزيانة على الاخر. خلينا اليدين محلولين ودرت الرقبة خليناها محلولة. donc اني في بالي التليفون يصور، يا اخي التليفون ما صورليش كيفاش حليت في الرقبة. باهي تجيو في الرقبة من قدام وتقصوها شوية، خاطر الرقبة مكبوسة شوية على معناتها البنوتة وكل شيء، لازمكم تحلوا فيها شوية بالمقص، سهل على الاخر. déjà خدمت هالطريقة في الفيديوهات السابقة. وبعد ما كملت كل شيء خذيت les manchettes عطفتهم، والرقبة كذلك عطفتها. ولهنا توا حبيت نوريكم بعد ما كملت الخدمة وكملت كل شيء وعطفت الرقبة واليدين. هذيك هي الروبة متاعنا. donc تنجموا تخليوها هكاكا، زادة مزيانة على الاخر كي لبستها لبنتي بالطريقة ذيك مزيانة، تقوش عليها robe cloche. mais اني عندي هواية وحب في اللاستيك غير عادي، باش نزيد اللاستيك باش نزيدو في الروبة. donc اخذيت في ال partie نتاع الزر نتاع الروبة وقمرته بستيلو كيما شفتوا بالضبط، وخذيت لاستيك جويد وباش نحطو على القماش متاعي على القمار، وباش نبدا نشد في اللاستيك ونخيط. وبالطبيعه وريتكم كيفاش تركبوا اللاستيك. donc اللاستيك ردوا بالكم انكم تخيطوه كما هو، راهو اللاستيك لازمكم تبداو تجبدوا وتخيطوا باش يعطيكم اكل التفتريشه نتاعو. donc كل هنا بديت انا نخيط فيه وقعدت نطول في بالي معاه، وبديت نحل في اللاستيك ونخيط. ردوا بالكم راكم لازمكم تحلوه اللاستيك وتخيطوه. et voilà، وهذه هي روبتي عزيزة غالية، حاجة مزيانة و pratique وحاجة سهلة، وكيما شفتوا ما خدتش مني وقت برشا، يعني بالحق فيسع فيسع كملت خدمتها وبنتي لبستها، وهذيك هي الخدمة متاعي. donc ما تنساوش تخليولي رايكم في les commentaires وتقولوا لي شنو رايكم في الروبة متاعنا متاع اليوم. اذا كان خدمتوا كيفها زادا ما تنساوش تخليو تصاور، واني نشجعكم انكم تخدموا كيفها خاطر خدمة سهلة على الاخر. وتوا لهنا نكمل معكم الفيديو ونقول لكم على خير وبسلامة، ونخليكم مع بقية الفيديو.